6 حلول للتخلص من الشخير أثناء النوم. تعال نعرف أسباب الشخير. 1. ارتفاع الضغط الذي يؤدي لحدوث الشخير. 2. الإصابة بمرض السكري. 3. التدخين حيث يسبب ضيق في التنفس. 4. الوراثة لها دور كبير في حدوث الشخير. 5. زيادة الوزن وتراكم الدهون على الرقبة يسبب ضيق التنفس. 6. التهاب الجيوب الأنفية وحساسية الأنف، وقد يحدث أيضا ضيق في التنفس. كيف نتخلص من الشخير أثناء النوم؟ 1. يجب خسارة الوزن الزائد والتخلص من السمنة لأنها تزيد من الشخير. 2. الابتعاد عن التدخين والمهدئات أو التقليل منها. يجب أخذ حمام دافئ قبل الذهاب إلى النوم لأنه يساعد على فتح مجرى التنفس. استنشاق الماء المالح أثناء الحمام الدافئ للمساعدة. يجب تغيير وضعية نومك، فالنوم على الظهر يزيد الشخير، لذلك الأفضل أن تغير الوضعية. اهتم بشرب الكثير من السوائل والماء لأن عدم شرب القدر الكافي يجعل الشخير أكثر من الطبيعي. شكرا ليكم، يا رب تكون استفدتوا، ونرجو الاشتراك في القناة. والسلام عليكم.